بتعرفوا إنه في رجال عند الجامع الأموي بيحكي لغة الحمام؟ تعي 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 تعي. العم أبو سعيد عنده محل هون بالحميدية للأقمشة والكلف، وكل يوم الساعة 8:30 صباحا بيطعمي الحمام من 35 سنة. تقريبا شي 35 سنة يعني أنا بطعميهم، وصاروا اعتادوا علينا يعني. عرفت كيف؟ أول كنا نطعميهم جوا، طعميهم جوا، بعدين منعوا نحط الأكل جوا مشان ما البلدية تنتزع أو يصير لها شيء، صار الأكل هون طعامه هون. هلا هو ما بيحكي لغة الحمام، بس الحمام متعودين عليه من 35 سنة وما بينزلوا غير لهو يقول لهم تعي. يعني أنا بالنسبة إلي يعني مجرد ما أقول لهم هن يشوفوني من غير ما أقول لهم تعي عرفوا الموضوع، لأنه ما بينزلوا العالم العادي. سبحان ما بينزلوا يعني علي. حاولت طعميهم ما بينزلوا، عرفت شلون؟ ولذلك شيء حسب العادة، يعني حسب العادة أنا شلون كيف إنه اعتادوا علي إنه أنا هدول بهالوقت هذا الساعة 8:30 9 بدهم ياكلوا.